الوصفة تاعنا تاع اليوم هي tacos crispy ولا ساندويتش كيما حبيتو، مخدوم ب les crêpes. على بالي راح تعجبكم بزاف، surtout اللي يحبوا les sandwichs. تبعوا معايا الوصفه. راح نبداو ب les crêpes. في récipient نديرو زوج حبات تاع البيض، شوية la vanille باش نحو ريحه البيض، نخلطوهم ونزيدو كاس حليب، وبعدها نزيدو زوج كيسان تاع الفرينة تاعنا ونخلطو مليح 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 حتى يتنحاو هذوك الحبيبات. ومن بعدها نزيدو الكاس deuxième تاعنا تاع الحليب، ونديرو شوية الملح وشوية فلفل الكحل وزوج مغارف تاع زيت ولا زبده، وفي الاخر زيدوا نص كاس تاع الماء. كيما تقدروا ديروا بلاصة الحليب تقدروا ديروا كاس حليب وكاس تاع الماء. les crêpes كيما ديروهم يجوكم ناجحين، لازم برك تعرفوا la texture تاع الخليط تاعكم، ما ديروش بزاف عاقد ولا خفيف بزاف. ونخلوهم يريحوا ربع ساعة وبعدين نبداو نطيبوهم. وإلا كنتي مزروبه تقدري طيبيهم directement. بهاد المقادير درت 10 ولا 12 حبه تاع les crêpes، ما شفيتش مليح. دوكا نروحو نطيبو les crêpes تاعنا. ما تنساوش تدهنوا المقله تاعكم بشوية زيت غير الخطرة الاولى، ومن بعدها طيبوا normal. هكا راني بديت نطيب les crêpes تاعي حتى كملتهم، وما كان له تغطوا les crêpes تاعكم، هما déjà يجوا طريين. دوكا نروح نوجد la farce تاعي. انا اليوم درت هاد les tacos بال poulet، تقدري ديريهم viande hachée ولا ب les escalopes كيما حبيتي. هنايا في مقلة درت شوية زيت، زدت لها حبه بصل مرحيه، توما قطعوها، انا نرحيهم toujours على جال بنتي. ومن بعد حطيت ال poulet تاعي، قطعته morceaux ات كبار باش يقعد طري. درت les épices، شوية فلفل كحل، شوية كركم، وشوية ملح، وشوية la moutarde، وما تنساوش شوية معدنوس، وخليتهم يتقلاو. كي طابو زدت لهم la crème fraîche، sinon تقدروا ديروا بلاصتها sauce béchamel. ودوكا نروحو نوجدو les sandwichs تاعنا. ديت ورقة تاع les crêpes، حطيت فوقها هاد الفرماج تاع les sandwichs، ومن بعد درت هذاك الحشو تاعي تاع ال poulet وزدت فوقو شوية les frites، وغلقت التاكوس تاعي هكا. ومن بعد نحط له البيض ونزيد له la chapelure. انا هنا دهنتو غير بال pinceau، c'est plus pratique، en plus ما يديلكمش بزاف البيض، و surtout مع الورقة تاع les crêpes بزاف طرية ما يتقطع لكمش تاني. ومن بعد هنا دوزتو في la chapelure من الفوق ومن التحت من les deux côtés. من جهة كنت حطيت مقلة فيها زيت، خلو هذيك الزيت حتى تسخن، ومن بعد حطيت les tacos تاعي، خليتهم تحمروا من جهة، وبعد زدت قلبتهم ونحيتهم. وهكذا les tacos تاعنا راهم واجدين. على بالي رايحين يعجبوكم هاد les tacos crispy parce que يجوكم يتقرمشوا ويجوكم لداخل مشمخين، ماشي كيما les tacos اللي موالفين بيهم. البنه تاعهم كي شغل بوراك، شغل كي تاكلي بوراك تاكوس، ما تعرفيش كاع واش كي تاكلي. des tacos بنان، ان شاء الله تسيوهم. وما تنساوش تخلوا لي رايكم في les commentaires وخلوا لي les j'aime ديالكم. وهكذا نتلاقاو غدوه ان شاء الله في وصفه جديدة وفيديو جديدة. سلام.